طبعا فازلين هي المنتج الوحيد اللي ما أستطيع الاستغناء عنها. أتذكر من عمري كان 12 سنة لحد هسه دا أستخدم فازلين. طبعا إلهم فوائد كلش هواي، ينعم البشرة ويرطب البشرة وتنطي نعومة كلش حلوة للبشرة. ومو بس نخليها على الوجه، نخليها على الشفة همينة، وهاي خاص بالشفة بس عادي. أنا قبل ما كان عندي مال الشفة، بس كان عندي فازلين هذا النوعية، كنت أستخدمها لبشرتي الشفة إذا كان يابسة كلش تفيدك. وهاي اشتريتها جديد من أحد المولات، بعدني ما مستخدمتها، أعشقها أعشقها. راح أشوفكم فد فيديو ايش قد عندي من هاي المنتج الفازلين. وهمينا إذا كان كعب رجلك يابس، همينا بالليل خلي منها شوية والبسي جواريب، فالصبح تقعدين تشوفين كعب رجلك صايرة ناعمة. دائما دائما استخدمي، وأي منطقة بالجسم كانت يابسة أو خشنة فاستخدمي، خلي عليهم فازلين، كلش راح تفيدك. طبعا فازلين منتج أني أبد أبد ما أستغني عنها، سعرها كلش مناسبة ويخبل. منو مثلي تحب المنتجات الفازلين؟ منو مثلي ما يقدر يعيش بدون فازلين؟ خلي تكتب لي بالتعليقات.